السلام عليكم ورحمة الله. معكم ميسي محمود سلامة مدرس لغة فرنسية. طبعا يا شباب النهاردة بإذن الله هنبتدي نكمل شغلنا ونبتدي نوضح الدنيا ماشية ازاي. طبعا النهاردة جايب الامتحان بتاعنا. طبعا ده كان شكل الامتحان بتاعنا واحنا شغالين. تعال نشوف الأول الموضوع بيتكلم على ايه. طبعا احنا متعودين ان الامتحان بيجي حاجتين، قطعتين، واحدة صح وغلط والتانية اختيارات، أو العكس هيبقى اختيارات وصح وغلط عشان بس يبقى كلام واضح. تعال نشوف الدنيا ماشية ازاي. بيقولك aujourd'hui c'est samedi، النهاردة السبت. Il y a une fête dans le village، في حفلة في القرية. La famille de Marie، أهل ماريا أو عائلة ماريا va chez les grands-parents، راحوا عند الأجداد أو جدود جدهم يعني. Elle arrive à 11h، هم هيوصلوا الساعة 11. Et la porte، هم هيجيبوا معاهم un grand gâteau، تورتة كبيرة. Chaque personne a une activité à faire، وكل واحد في الأسرة كان ليه نشاط بيعمله. Le matin، في الصبح، la mère الأم va au supermarché، بتروح السوق pour acheter عشان شراء un poulet فرخة، du riz رز، et des jus de fruits وعصير الفاكهة. طيب بيقول لك les deux fils الابنين أليكس et جون aident leur mère كانوا بيساعدوا والدتهم à préparer le repas، في تجهيز الوجبة، et mettre la table وإعداد المائدة à midi، في وقت الظهيرة. ماري ديكور، ماريا كانت بتزين لا تابل الترابيزة avec des fleurs بالزهور، et passe l'aspirateur بتكنس après le déjeuner بعد الغداء. et le père والأب في لافاسيل كان بيغسل المواعين. toute la famille est contente، وكل الأسرة كانت سعيدة. طيب تعال نشوف السؤال الأول. بيقولك لو سامدي توت لا فامي هتبقى انسامبل يعني مع بعض، غصب عنهم ان هم في ديكورس لأ، يعني كانوا بيتسوقوا ديكور لا تابل، بيجهزوا الترابيزة ويزينوها، ولا ديجون كانوا بيتغدوا مع بعض. السؤال التاني سو دو كومون بارل، الوثيقة دي كانت بتتكلم دون فيت او كلوب عن حفلة في النادي، ولا دو لا بريباراسيون دون فيت ولا تجهيز حفلة، ولا دي رايون دو سوبر مارشي. طبعا كانت بتتكلم رايون دو سوبر مارشي المقصود بيها اللي هي أقسام السوبر ماركت. طبعا هي كانت بتتكلم على لا بريباراسيون اللي هو تجهيز الحفلة. السؤال التالت aujourd'hui la mère، النهاردة الأم في un grand gâteau، عملت توتة كبيرة، ولا cuisine du poulet avec du riz، ولا كانت بتطبخ الفرخة بالرز، ولا passe l'aspirateur، ولا بتكنس بالمكنس. طبعا هي cuisine du poulet avec du riz. طيب رابع واحدة بيقول لك la mère prépare la table، الأم كانت بتجهز الترابيزة. الأم كانت بتجهز الترابيزة وتعدها سول لوحدها، ولا avec ماري، ولا مع ماريا، ولا avec أليكس وجون. لا كانت مع أليكس وجون. طيب السؤال الخامس ماري ماري كانت عندها دو فرير. طبعا ده اللي كان موجود عندك، كان عندها أخين اللي هما أليكس وجون، اللي هو المقصود بيه أليكس وجون. خلي بالك معايا وانت تبقى انت مركز في القطعة، وطبعا احنا عارفين القطعة بتشتغل عليها ازاي. طيب نمرو 6 رقم 6 توت لا فامي برون لو ديجوني، كل عائلة تناولت الغدا à 10h ولا à 12h ولا لو سوار. طبعا à 12h الساعة 12 اللي هي à midi. خلي بالك معايا في لعبة الأزمنة، هو ممكن يلعب معاك على الناحيتين في الزمن، يجيب لك الجملة عادية ويبتدي يقول لك اللي هو مثلا à midi 12 الظهر، يبقى يقول لك 12h زي ما لعب معاك هنا. فخلي بالك من الحاجات الصغيرة دي. طيب les grands parents، الأجداد فيف كانوا بيعيشوا على كامباني في ريف. القطعة اللي بعدها une journée dans le pré، يوم le samedi dernier اللي هو السبت الماضي je suis allé chez mon oncle، أنا رحت عند عمي بيير على كامباني في ريف avec ma famille مع الأسرة. nous sommes arrivés en train de 7h، احنا وصلنا في القطر الساعة 7. dans les chambres في الحقول j'ai pris le petit déjeuner، تناولت الفطار avec mes cousins مع أولاد عمي لوكا et جان. après وبعدها j'ai participé à une course à vélo، شاركت في مسابقة للدراجات أو العجل. le midi وفي الظهيرة nous sommes allés à la ferme، رحنا المزرعة. nous avons joué avec les animaux، ولعبنا مع الحيوانات. Jeanne a donné à manger
au poule كانت بتأكل الفراخ. moi بالنسبة لي أنا je me suis promené à cheval أنا اتفسحت بالحصان أو تنزهت بالحصان. après le déjeuner وبعد الغداء moi et Lucas أنا ولوكاس nous nous sommes baignés dans la rivière. احنا سبحنا أو كنا بنعوم في النهر. le soir وفي المساء nous sommes rentrés à la maison. رجعنا المنزل. nous avons passé une magnifique journée. قضينا يوم جميل جدا. Arthur. أول سؤال بيقولك Arthur va passer le week-end prochain à la campagne. خلي بالك معايا إن دوت الجملة كانت هنا في الباسي كومبوزي je suis allé ده ماضي وهو جاب لك السؤال في المستقبل قال لك va passer يبقى ده في تو بوش يبقى غصب عني هتبقى أول إجابة فو غلط. السؤال التاني جان أبور دانيمون كانت خايفة من الحيوانات طبعا فو غلط. السؤال التالت أرثر سي مونتي أشوفال أرثر كان بيركب على الحصان طبعا فغي. رابع السؤال بيقول لك لوكا a nagé dans la rivière avec Arthur كان بيعوم في النهر مع أرثر طبعا فغي صح. السؤال اللي بعديه la famille d'Arthur a pris le train pour voyager à la campagne. عائلة أرثر كانت بتركب القطر عشان تسافر للريف طبعا فغي. السؤال الأخير رقم 13 pour Arthur بالنسبة لأرثر لا كامباني ني با تري أوريجينال الريف ما كانش مدهش خالص طبعا فو غلط كان مدهش. وخلي بالك معايا في ناس ممكن ما تاخدش بالها من نفياء وده طبعا قمة الغلط فخلي بالك وانت شغال. طيب السؤال اللي بعديه مواقف بيجيب لي 8 بيقول لك اختار 8 من أصل 9. لا احنا بنحل 9 كلهم. تعال نشوف أول سؤال بيقول لي votre ami vous demande زميلك بيسألك pourquoi vous n'aimez pas la campagne اللي انت بتحبش الريف vous dites انت هتقول له parce que il y a beaucoup de choses à la campagne لأن في حاجات كتير في الريف ولا parce que il est super ولا ده رائع ولا parce que il n'y a rien à la campagne لأن مفيش شيء في الريف pas de ciné مفيش سينما pas de copains مفيش زمايل. طبعا هتبقى الإجابة نمرو سي. السؤال اللي بعديه رقم 15 votre ami vous dit زميلك بيقول لك j'aime beaucoup la fraise بحب كثيرا الفراولة. quand il parle لما هو بيتكلم de son sport préféré عن رياضته المفضلة ولا des légumes qu'il aime manger ولا عن الخضار اللي هو بيحب ياكله ولا de son fruit préféré طبعا هتبقى اللي هو بيتكلم عن فاكهته المفضلة هتبقى de son fruit préféré عن فاكهته المفضلة طبعا. رقم 16 vous demandez à votre ami quel animal de la ferme il aime. أي حيوانات المزرعة هو بيحبها. دي هو يقول لك j'aime jouer aux jeux vidéo بحب ألعب بلاي ستيشن ولا j'aime jouer avec le lapin بحب ألعب مع الأرانب ولا j'aime faire une omelette بحب أعمل البيض. طبعا هتبقى j'aime jouer avec le lapin بحب ألعب مع الأرنب. رقم 17 بيقول لك votre ami vous demande ce qu'il y a dans le potager. زميلك بيسألك ايه اللي موجود في البوتاجي. البوتاجي المقصود بيها مزرعة الخضار وخلي بالك عشان الكلمة دي مهمة قوي. وديت انت هتقول il y a du mouton في خرفان il y a du canard في بط il y a des légumes طبعا يوجد خضار. رقم 18 votre ami vous demande زميلك بيسألك que as-tu fait hier ماذا فعلت أمس. vous répondez انت هترد je vais aller au cinéma أنا هروح السينما. je vais aller au stade أنا رايح الاستاد. je suis allé au bord de la mer أنا ذهبت إلى شاطئ البحر. خلي بالك معايا إن هنا الجملة في الباسي فطبيعي لازم هتجاوب على أساس الجملة في الماضي زي ما هي مطلوبة منك. طيب الجملة اللي بعد كده votre ami vous invite à la fête. vous invite à la fête يعني أخوك أو سوري زميلك بيسألك أو بيدعوك على فات على الحفلة. vous acceptez وخلي بالك معايا الدعوة والقبول والرفض الوحدة الأولى الدرس الثالث افتكر واحنا شغالين. طبعا هتقول vous dites انت هتقول وانت مركز معايا je viens avec plaisir أنا جاي بكل سعادة. رقم 20 on dit il soigne les animaux هو بيعالج احنا بنقول ان هو بيعالج الحيوانات quand
لما on parle d'un pharmacien بنتكلم عن الصيدلي، on parle d'un comptable بنتكلم عن المحاسب، on parle d'un vétérinaire بنتكلم عن الطبيب البيطري. هتبقى تالت واحدة على طول الإجابة. طيب 21 vous donnez une explication de fermer la fenêtre. انت بتعطي تفسير لغلق النافذة. vous dites انت هتقول parce que il fait chaud لأن الجو حر، parce que il fait froid لأن الجو برد. pourquoi fermes-tu la fenêtre؟ ليه انت أغلقت النافذة؟ هتبقى parce que il fait froid لأن الجو برد. 22 vous demandez à votre petit frère، انت بتسأل أخوك الصغير ce que la poule nous donne، عن اللي بتعطينا الفراخ بتعطينا ايه. دي هو يقولك il nous donne le lait، هي بتعطينا اللبن. il nous donne le miel، هي بتعطينا العسل. il nous donne les œufs، هي بتعطينا البيض. وطبعا هتبقى il nous donne les œufs. بعد كده السؤال بتاع المواقف خلصناه كده. السؤال اللي بعد كده مقصود بيه الجوامع. خلي بالك معايا، وبيجيب لك 10 ويقول لك جاوب منهم 9، بس احنا برضه بيجيب لك 11 جملة ويقول لك جاوب 10، بس احنا برضه هنجاوب ال 11 جملة ان شاء الله. اول سؤال بيقول لك tu aimes la nature، انت بتحب الطبيعة. قال له non je ne vais not à la campagne، انا ما رحتش ريف. ما ينفعش هتقول لي طبعا يا مسيو محمود ما انا عندي لا ناتور، يبقى ده غير عاقل استخدم معاها ريان. طبعا غلط لان في بعد النقط كلام موجود في النيجاسيون. افتكر معايا احنا كنا بنتكلم على ايه. طيب يبقى ريان غلط. طب بيرسون بتيجي مع العاقل. طب جامي هي اللي هتنفع الوحيدة، يبقى جو نو في جامي على كامباني، انا عمري ما رحت ريف. السؤال اللي بعديه ايما اشولي نقط على بيسين ايير، الجملة في الماضي المركب. خلي بالك معايا. طيب بدل ما كده وإيما وشوليه دي الأسماء مؤنثة وجمع، يبقى هقول لك سون عليه الأولى ولا التانية، ولا سونت عليه ولا فون عليه. هتبقى سونت عليه. خلي بالك التبعية كمان موجودة معايا. 25 إيير نقط بروميني أو بارك، الجملة ديت إيير يبقى ماضي على طول. طب نقط بروميني أو بارك يعني تنزهنا. طيب الجملة ديت في باسي كومبوزي عشان وجود تبعية كمان، يبقى يا اما اتر يا اما افعال. طيب اتر كان بيجي معاها ال 14 فعل عشان تاخد تبعية افعال الضميرين او المشتقات. طيب اما افعال كان بيبقى فيه حالتين، لو جينا اتكلمنا على اساس ضمير المفعول المباشر او ادوات الاستفهام اللي هي كال او كومبيان دو. طيب هنا الجملة في الباسي كومبوزي موجودة معايا. طبعا اللي يجي معاها تبعية هتبقى نو سوم نو سوم بروميني او بارك. 26 لا كامباني، خلي بالك معايا اي حاجة بعد سي مفرد مذكر يبقى جينيال. 27 برونو نو سي جامي نقط او باسكت، او باسكت في او، يبقى خلي بالك معايا وجود الاو يبقى لازم نستخدم معاها جوي. 28 نو نيمون با لي بواسون، لي بواسون ده هنا جمع مذكر معناها الاسماك، يبقى سورجولي اللي في النص. 29 نقط مونتي ا شوفال، verbe savoir يبقى nous savons عشان وجود النو. 30 أنا نيوس باني بري نقط فيني، فيني اللي هي مقصود بيها مزرعة عنب، يبقى غصب عني هقول دولا لأن مفرد مؤنث وأدوات مضاربة معايا. طيب 31 قال لي النقط اسكال فيرم لا فونتر. تمام وجود اسك، طبعا كل الناس بتشوف كلمة اسك يبقى على طول افهم كو. لا يا حبيبي ركز معايا، كو غلط. طب ليه؟ لان انا مش كو بتسعى غير العاقل، بس انا بقول لك لو احنا اتكلمنا كده اقول لك كاسك الفيرم لا فونتر، ماذا اغلق النافذة؟ ماذا هي اغلقت النافذة؟ ماذا؟ طبعا مش مدي اجابة، طبعا مش هينفع استخدم كو. اوكي ابوستروف غلط. طب كي بتسعى عن فعل عاقل، طب في وجود ال في الموضوع ما ينفعش استخدم كي، يبقى الوحيدة اللي تسعى السبب هي بوكوا، فهقول بوكوا اسكال فيرم لا فوناتر، ليه هي قفلت النافذة. طيب 32 النقط وجود الاو عليه اكسون تيجو، بفهم ان الجملة في الباسي كومبوزي في الماضي المركب يبقى يا اتو يا افوار. طب مانجي بيجي مع اتو ولا مع افوار؟ مع افوار. طب ليه؟ لان هو مش من ضمن ال 14 فعل، مفهوش افعال حركة ومش فعل ذو ضميرين، يبقى هتبقى على طول وانا بتكلم عليها الى.
طيب 33 ما طونت ايه نقط، خلي بالك معايا ما طونت معناها عمتي، وخلي بالك بدل ما اتكلمت على ما طونت يبقى لازم تكون المهنة مؤنث. الوحيدة اللي تمشي من الثلاث حالات هي ميدسان، لان كوافير ليها مؤنث وفارماسيان ليها مؤنث. ميدسان هي اللي تمشي مع المذكر والمؤنث. لغاية هنا انا هقف هنا وهستنى من حضراتكم ان شاء الله تبتدي تبعتولي اجابات الايميل والموضوع الخاص. وخلي بالك معايا ان الايميل والموضوع ده بشكل اساسي لازم اكون براجع الاستفهام كويس عشان اقدر اجاوب كويس. طيب والموضوع طبعا حله في حفظ الكلمات ومراجعته كويس والموضوعات بتاعتنا واحنا شغالين. من هنا لغايه ما ان شاء الله باذن الله نتقابل في الفيديو الجاي ان شاء الله بعد ما ابعت لكم الشغل بتاعنا وتخلصوه. اتمنى ان حضراتكم تكونوا استفدتوا من الفيديو كويس. لو في اي حاجه واقعه او مش مفهومه ممكن تتواصل معايا يا اما على اليوتيوب القناه بتاعتنا اللي موجود عليها الشغل دوت، او الواتساب او الفيسبوك، او الرقم بتاعنا اللي هو 012-782-97-177. كان معكم ميسي محمود سلامة، وأتمنى إن انتوا تكونوا مستفيدين بكل حاجة. خش على القناة وابتدي اعمل سبسكرايب أو اشتراك عشان يوصل لك كل الجديد معانا. شكرا لحضراتكم واشوفكم المرة الجاية على خير. سلام عليكم.